بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن، سبحانك يا عزيز تعاليت يا متجبر، سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب، سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد، سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم، سبحانك يا شاهد تعاليت يا منان، سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث، سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق، سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير، سبحانك يا معبود تعاليت يا قهار، سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز، لا إله إلا الله سبحان الغني القديم، لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم، لا إله إلا الله سبحان العلام السلام، لا إله إلا الله سبحان الملك النصير، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم، لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني، لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار، ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا
آمنوا بربكم فآمنا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن سبحانك يا عزيز تعاليت يا متجبر سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم سبحانك يا شاهد تعاليت يا منان سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير سبحانك يا معبود تعاليت يا قهار سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز لا إله إلا الله سبحان الغني القدير
سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.